لأنه هذا الشيء حيكون لحظة مفصلية. كلياتكم سجلوا اللقطة، لأنه هي اللحظة حتعيش معنا كتير. حمادات تتجوزوني؟ عطول لا عم يزقف. زقف عن طول. هلا بينزل خبر عاجل على الفيسبوك. الشامي يصرح على ال live المباشر تبعه انه في حالة مادية، ضيقة مالية، في ضيقة مالية. دقيقتين. دقيقتين ونص تقريبا. لا نستاهل احسن منك. ايه ايه، الله يهني سعيد بسعدية. انا كنت عم بعمل اللي علي، كنت عم حاول اكون وفي لاخر لحظة، بس اذا غدرتكم رحت تجوزت لحدا ينقرش علي يا عمي، اوعى. شو تغديت؟ صراحة هلا انا ساندكم على الغدا، لسه ما اكلت. حمادات اللي بيجي بيحكي علينا او بفوت بيحكي علينا بال live، انتو ما يعني لا تردوا عليه ولا حرف، يعني اعملوا حالكم مو شايفينه، ايه ابدا، لانه نحن ما بنحب نأذي اللي بيحكي علينا عموما، يعني ما تقربوا عليه، اتركوه بحاله. شو هالنظرة هاي؟ هلا انتبهت كيف عم بطلع؟ عم بحاول اقرا التعليقات، تليفوني بعيد. هاي انا ما حكيت شي، انا قلت اللي بيحكي علينا ما بنعمل له شي بس. يا زلمة مع السلامة، عن جد عن جد هالمرة بلا مزح، خليكن على الحب والحنان عن جد. خليكن على الحب والحنان والمحبة والسلام، لأنه موسيقتنا موسيقتنا بتعبر عن كل شي حلو عن جد، وعن السلام واللذاذة. فلا العنف. عم بنسى اني على live، صرختن وحدة هيك هلا. هلا كأنه طولت بال live. هاي عم تلعوني هلا. انا قلت لحالي نحن اهلية محلية 30,000 بني ادم على الخفيف، يعني انه فينا نسرد، ما في حدا غريب بعدين. والله بكره نطلع ترند. شغل لي غنية تبع يا هويدا لك يا هويدا لك، عرفتها؟ هالمرة انفك سكران. الله عارف على المعنويات، الله على الحب والمحبة. كأنه مصلح شعراتك. شوي. خلاص. شو أكلت اليوم؟ Good question. شو كنا اليوم؟ ولا شيء. ولا شيء. عمر ورجيني لبسك. ما لابس شي بس هي وبنطلون نفس اللون. يا جماعة هذا شعر ممشط، انتوا قد مو شايفينه مبهدل لشعراتي من قبل صرتوا تشوفوا اي شي ممشط. هذا شعر ممشط يا جماعة، وين التمشيط؟ لف يسار. هي هي اكيد. لا خلص بطلت. يا الليل. بدي اغني له غنية عنتور بركي بيرقص. ايه عنتور الكلب، عنتور الكلب، عنتور، عنتور الكلب، عنتور الكلب قاعد عالسمار عنتور الكلب، يا عنتور، يا عنتور الكلب. ايه طيب، عنتور الكلب قاعد عالسماعة، عنتور الكلب قاعد عالسماعة. يلا يلا يلا، على فكرة يرقص بس خجلان، عم يرقص. ليه وقفت؟ بيستاهل بيستاهل. أخوي أهينك، أهينك قدام 30,000 إنسان. إيه؟ بهينك والله، جربني. انت شفت انه ببزع ليش بيعمل؟ شوف شلون بينقص. يعني شيء شخصي شوي شوي. شفت ايش بيعمل؟ بغطي وشه بس شيء. الرهاب الاجتماعي بيخاف منك حبيبي. ايه المهم عنتو نرجع لحديثنا. تعب قلبي يا غزال، اجيمي تيجي سمال سمال. فهمت عليك، انا فهمت عليك. وكده كده اهو، كده كده اهو، كده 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 اهو. انا بحبك لانت لا، انا بعزك لانت لا، الله يسامحك يا اللي ببالي. اعمل لك سولو؟ يكون المفروض على الدور يرقص. على شو كيف بلحن؟ خيال عن جد تلحن. عم اشتغل بعنتور. صار احنا بتحبنا عن جد والله من قلب قلبي. لا والله بحبكم. عم تطلع، يعني عم تطلع التعليقات هيك. كسر خواطر الطوائر. سبحان الله، بس احكي شي كلهم بتحسسوا، مو بس عنتور. تنصح yes علوش، اكيد اكيد، ايد واحدة ما بتصفق يا حبيبي. هالشهر غيرت عبود، شوفت عينكم. يلا بإذن الله جايتنا حفلات حلوة، وفي كتير اشياء جديدة بالحفلات رح تكون، غير مش بس اشياء جديدة، هي غير كليا، رح تكون بغير قالب، بغير طريقة تماما. اغاني هلا دكتور خليها تاخد مجدها وبس نرجع بنبقى بنحكي. وحب وحنان، ويقبرني الله اللي خلقكم، ويلي بيكرهنا ومستفز منا حبيبي يا حارة، ويلي بيحبنا وبعده معنا يقبرني الله اللي خلقه. وعيوني إلكم، وانتبهوا على حالكم، وتضلكم بألف خير وحب وحنان.